السلام عليكم العشاء، كي دايرين؟ لاباس؟ اليوم كتشوفوا خوكم اول مرة كيجيب Buiupass واللي صيفط عليا الصديق ديالي، الله يخلف عليه. هاي عم بغاني نشوري لي سميتو، داكشي علاش تلقاو مضببط هنا. اول مرة الدراري. دابا غادي نلبسو ال skin كامل. ندخلو نجربو gameplay في ديب واحد، نلعبو جوج. Skin كيبان مهيب شاهو. شو الرقص؟ أتمنى aim عندي دابا. لا، ما عنديش ليش. طيب رخنا يقبل ليها الدراري. شي مرات كتقولوا لي في كومونتيرات باللي راه الصوت كيكون ناقص، حيت انا ما كنلعبش بزيات اولا ب casque، كنلعبها بالتليفون، ما عنديش زياد، داكشي علاش. وانا كنقلب على شي squad نولي نلعب معاها، تكون revive، تكون فيها revive و سميتو. ملاقين. الدراري ننصحكم واحد النصيحة، أكفس wifi تقدروا تاخدوه هو Orange. حتى واحد ما ياخد Orange، حتى واحد، كنصحكم هادي النصيحة لي وجه الله، حتى واحد ما ياخد Orange. على لاكا انا دابا كنحاول ما ندركش المايك عليكم، داكشي علاش كتشوفوا شوية اللعب ناقص. كنحاول نخلي واحد المسافة ما بين الدور وبلاصه الصوت. دابا خاصها باش تموت هادي. رقصة شي واعر. الله دابا فاتو ناويين على شي حاجة. واه واه. الكلاوية مش كثيرة. الرقصة ديال الهيرويك. الله يتهلا بها. اشوف واش عندي انا. عنديش. شنو هادشي كتخنق من اللور؟ يا كتلعب ضد البوتاج. احمد لاعب واكفس لاعب. هانتوما الدراري هما اللي جدوا راسهم النحل. يا بسم الله. بالي بهاد ال bot هو الاول داير فيها زعما راه ملاقي. تأهبوا. تخنق تا هو غيضربني ضربة وحدة. ويلي شعر خناق كدير. شوف شوف اللي في ديال orange كيدير. اتبعوني. شوف اللي في ديال orange. قلت لكم الدراري اكثر تقدروا تاخذوا هو ال orange. المهم الدراري هذا ما كان. الا كنتو باغيين غنديروا معايا شي تحدي ولا شي حاجة مرحبا، نقولوها في التعليقات. وباقي انا عندي العرض ديال اللي بغى يدخل ال clan معايا، اللي بغى يدخل ال clan مرحبا، باقي ندخلو بنادم. اللي بغى يدخل يكتب نمرتو في التعليقات او اللي يكتب لي ال ID ديالو ندخلو، ولكن النمرة هي اللي عليها كلشي. يلا الدراري هذا ما كان، تهلاو.